خسروا ماشي بغير ما خسرنا ربحنا دونك اليوم لعب ماتش اكسيبسيونيل غون ماتش غون غون ماتش وبين العالم كله ماغري ما شات الشيء اللي دايره في قطر ماشي اكسيدون ولاش من سيري هكذا ومشينا دومي فينال دابا نقول لك ماشي هاد العقل شويه ديال المخ ياك اون بو بات نيمبورت كي هذيك فاركه ايل بو بات نيمبورت كي في العالم كله دابا الناس غادي يفهموا واش هو المغرب باسكو بارابور او المغرب ديال قطر كان لعبو مزيان كان لعبو بو بلوس اوفونسيف كان لعبو بلوس ايكيب très équilibré comme d'habitude, l'engagement couché impeccable. Je crois que c'est le meilleur de l'autre. Tout le monde l'a bougé. Grand match défensif avec la paire centrale, Seisman à garde impeccable, les couleurs Zirna, les couleurs, milieu de terrain, Amrabat impérial de la défense. Il y a 5 joueurs. Je crois que c'est le courage, je connais le Messpora, je connais le Marca, le deuxième, Sabiri Couché, je suis déjà impliqué, Rouza Couché. للمزيد من المعلومات ما تنسوش تابوناو وتفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد لو سيت تي في.